قبل اقول قصيده عندي بيتين توي مسويها من قريب ودي اعلمكم بها. يقول الله خلقني لي شموخ وانافه ما الله خلقني للمخاليك تبع جيت اسوي للاماكن اضافه اضافه ما هي تشرى وتنباع. اما شوف لك شيء كذا نبغى نجي على الجرح يعني ترى ضي هيضني داي نوع ابو سعيد الحفظ لك عليه. يقول يا حبيبي لا رسائل ولا صوت ولقى طالت الغيبه وكني على صالي جبر. يا حبيبي لا تحنا بقينا الاصدقاء ولا مشينا درب الاحباب ولا له نمر اتذكر كل ماضي واقول الله سقى يمكن تلقى الكسر علاجنا وجبر. يا مناي وغايتي ما يخيم من هقى يا غرام اللي فقدته ويا فرحه عمر ضمني ضمت شقيه من غيابك شقى ضمت من حسها ينسي ضيم الدهر ولا بكفخ من صقر اليم منه رقى وابتعد عني وبصارع الموتى الحمر. يا احبك يا احبك وحبي لك نقى كيف ترضى لي مهونه وترضى لي قهر في غيابك لا تفكر وش اللي بقى ما بقى الا دمع عيني همالي له مطر صرت انا والحزن خوه وصحبه ورفقه من غروب الشمس صحبه الى نور الفجر اتوارى عن عيون العرب واخذ تقى واقضي الليله مع طيوفك دمع وسهر. ان شاء الله ما بغى انا خاف ما بغى كلها خلاها كلها خلني على الصوت فيه ضيف جاهز.